تعتبر شركة النقل الطرقي الساتيام من أقدم الشركات المغربية اللي مازال كتمارس النشاط ديالها لحد الآن. هي الأول والأفخم والأأمن في مجال النقل الطرقي في المغرب، والأكثر ثقة من طرف المسافرين بين المدن المغربية. هي ماشي مجرد حافلات ومحطات وسائقين وخدمات فقط، بل هي أكثر من ذلك. هي قصة وطن وحكاية من الحكاوي المغربية الكثيرة. وفي الفيديو ديالنا اليوم غادي نغوصوا في صفحات منسية من تاريخ المغرب، ونتعرفوا على أسرار شركة الساتيام، كيفاش تولدت وشكون المؤسس ديالها، وكيفاش تحولت من رمز استعماري إلى عملاق النقل الطرقي في المغرب، وكذلك علاقتها الغامضة بشخصية مازال حتى اليوم هذا كثير الجدل، تامي القلاوي باشا مراكش، اللي ارتبط اسمه بالخيانة والفساد. كل ذلك وأكثر. تابع معنا الفيديو للآخر، ونتمنى إلى عجبكم الفيديو تشتركوا في القناة وتضغطوا على زر الإعجاب، ونبداو على بركة الله. في سنة 1912 قام سلطان المغرب آنذاك مولاي عبد الحفيظ بزيارة لفرنسا، واللي كان فيها رجل الأعمال الفرنسي جون إيبانا، وهو المشرف عن تنقل السلطان مولاي عبد الحفيظ والحاشية المرافقة له من مكان لمكان، وذلك من خلال شركة النقل المملوكة له. واقترح المارشال الفرنسي ليوطي، اللي كان هو أول مقيم عام فرنسي في المغرب على جون إيبانا، إنشاء شركة نقل في المغرب كتربط بين المدن والقرى المغربية. لكن الفكرة خدت 6 سنوات من التحضيرات باش تحط على أرض الواقع، وكان ذلك يوم 8 نوفمبر سنة 1919 بعد ما استفدت شركة جون إيبانا من ظهير سلطاني لإنشاء شبكة النقل بالمغرب، كومباني دو ترونسبور أو ماروك، وهي المعروفة الآن اختصارا باسم الساتيام. وفي البدايات ديالها كانت كتنقل المسافرين بين المدن المغربية بواسطة مركبات عسكرية فرنسية قديمة كانت استخدمتها فرنسا في الحرب العالمية الأولى. لكن الأمر اللي كان شاغل جون إيبانا وسلطات الحماية الفرنسية وهو ضمان مرور آمن الحافلات الساتيام في مناطق غير خاضعة كليا للإدارة الفرنسية، وكذلك خلق قبول شعبي للشركة الجديدة. وهنا جا دور التهامي القلاوي باشا مراكش، اللي تستقطب كمساهم رئيسي وشريك الفرنسيين في الساتيام. استعمل الباشا القلاوي نفوذه القبلي والسياسي لضمان مرور خطوط النقل عبر جنوب ووسط المغرب، خصوصا المناطق اللي بين مراكش وورزازات ومراكش وتارودانت والمسالك الجبلية بالأطلس، ووفر حماية قبلية وأمنية للحافلات، وقدم لها التغطية في المسارات الخطيرة والغير الخاضعة مباشرة للإدارة الفرنسية. ومن بعد الأموال الكثيرة اللي ولا كيربحها من الساتيام، اقتحم الباشا القلاوي ميادين اقتصادية أخرى، وبقدرة قادر تحول القلاوي من زعيم قبلي إلى فاعل اقتصادي مهم في المشروع الفرنسي الاستعماري. تزاد تهامي القلاوي في سنة 1878. كان باشا مدينة مراكش وزعيم قبيلة قلاوة، كان معروف عليه دعمه الاستعمار الفرنسي، ووقف بجانب سلطات الحماية وساعد في قمع المقاومين المغاربة، وشارك في نفي السلطان محمد الخامس، وكان من المساهمين أيضا في إجلاس السلطان المزيف بن عرفة على عرش المغرب. وبعد الاستقلال تحكم عليه بعدم الأهلية وتصادرت الممتلكات ديالو، وتوفى في سنة 1956 وهي سنة استقلال المغرب، وكيتعتبر من أبرز رموز الخيانة في تاريخ المغرب الحديث. بالعودة للمسار الزمني للساتيام، ففي سنة 1922 تجدد عقد الشركة، لكن هذه المرة مع السلطان مولاي يوسف. وبين 1925 و 1926 قامت الساتيام بعملية استحواذ واسع على شركات منافسة، من بينها زاكخا وبرناغ ولوفغاني، وأيضا شركة نقل بولمان الفاخرة، اللي كانت نقلة كبيرة في تاريخ الساتيام، لأنها لأول مرة دخلت لعالم النقل الفاخر عبر حافلات بولمان السريعة والمريحة، واللي كتشبه اليوم الخدمات الساتيام بريميوم. وكانت بولمان قبل الاستحواذ عليها من طرف الساتيام من شركات النقل الفاخرة، واللي كانت كتستهدف الأوروبيين والنخبة المغربية. وشركة بولمان هذه ما عندهاش أي علاقة بشركة بولمان الجنوب اللي تأسست في الخمسينات من القرن الماضي. سنة 1934 تم تأسيس شركة أونا، وهي اختصار لأومنيوم نور أفريكان، اللي كتعني الشركة الشاملة لشمال إفريقيا،
واللي أسسها أيضا هو رجل الأعمال الفرنسي جون إيبانا، وكانت عبارة عن مجموعة صناعية وتجارية ضخمة كتهدف إلى تجميع أنشطة اقتصادية مختلفة في المغرب، من بينها النقل والتعدين والفلاحة. وفي نفس السنة استحوذت أونا على الساتيام، وفي سنة 1946 تم بيع الساتيام شركة السكك الحديدية المغربية، اللي كان الاسم ديالها قبل الاستقلال هو CFM. في سنة 1951 شرت الدولة المغربية اللي كانت مازالت تحت الوصاية الفرنسية جزء من أسهم الساتيام، وولات شريك في الملكية ديالها. وبعد استقلال المغرب في سنة 1956 دخلت الشركة في أزمات مالية خانقة بسبب تقادم أسطول الحافلات ديالها وضعف خدماتها، وكذلك احتدام المنافسة مع باقي شركات النقل المغربية. وفي سنة 1975 رفعت الدولة حصتها في الشركة باش توصل ل 47%، لكن الأزمات استمرت وتضطرت الدولة لضخ مزيد من الاستثمارات في الساتيام، ورفعت حصتها في سنة 1981 ل 66%، وهو اللي كيعني أن ثلثي الشركة تقريبا ولات في يد الدولة. دخلت الساتيام لاحقا في عهد جديد كان عنوانه هو الإصلاح الجذري والانفتاح على الخوصصة والتحديث، وكانت عائلة الجماني منذ بداية التسعينات من المساهمين الرئيسيين في الساتيام. لكن في سنة 2024 استحوذ عثمان بن جلون مالك بنك إفريقيا على 79.82% من أسهم الساتيام، وذلك من خلال شراء 353,551 سهم من عائلة الجماني بسعر 800 درهم للسهم الواحد، أي أن الصفقة وصلت لأكثر من 28 مليار سنتيم. ولا من خلال عثمان بن جلون كيمتلك بشكل مباشر 28.84% من الأسهم، بينما كيملك بشكل غير مباشر 50.99% عبر شركاته الخاصة بحال راما وطنية وأنترفيناك وأو كابيتال جروب. اليوم الساتيام هي شركة مساهمة عامة ومدرجة في بورصة الدار البيضاء، كتداول أسهمها تحت الرمز CTM. لكن مع ذلك فالسيطرة الفعلية على الشركة هي بيد مجموعة أو كابيتال جروب، وهذا ما كيمنح عثمان بن جلون الدور المحوري في توجيه استراتيجيات وتوسعات الساتيام المستقبلية.